الرئيس السيسي حرر دول الخليج من الإخوان، لأن كانت المؤامرة أبعد من السيطرة على حكم مصر، المؤامرة سيطرة على المنطقة وإعادة تقسيمها بشكل جديد مختلف. يمكن قبل ما اسيب النقطة دي أنا عايزة استفسر عن قصة الإخوان. احنا عارفين البرلمان الكويتي بيبقى في عدد كبير من البرلمانيين الإخوان. هل ده ممكن يؤثر على أي قرارات كويتية تجاه مصر؟ ما هو وضعهم في الكويت عشان تقرب لنا وجهة النظر أو تفهمينا الموقف في الداخل، يعني مع الاحترام للجميع طبعا. شوفي، طالما ما ايديه مش مغموسة في الدم فهو الاحترام للجميع. شوفي، في الستينات لما هربوا الأخوان من مصر أيام زعيم جمال عبد الناصر، توزعوا على دول الخليج. كل دولة خليجية راح لها واحد، الكويت 6. فتخيلي من ذيك الفترة نهاية الخمسينات الستينات حجمهم شلون كبر. أنشأوا طبعا كيان لهم، هو كيان خيري بشكل عام، ولكن هو كيان للتمكين، لخطة التمكين. وبالتالي موجودين، إنكارهم صعب أن ننكرهم، أو صعب نقول ما عندنا، لا عندنا، ومتغلغلين وابتدوا يسيطرون على قيادات وسطى في الدولة. يعني الأخطر من أن كونه نائب في البرلمان، أنا أعتقد أن الأخطر السيطرة على القيادات الوسطى، لأن هي اللي تحرك المناصب. بالضبط. لكن الحمد لله مثل ما تحررت مصر من الإخوان في نفس الفترة، في نفس اليوم اللي تحررت مصر في الإخوان، أنا دائما أقول مثل الفيران انخشوا في جحورهم جميعا